المسؤول عن هذا وزارة الداخلية، وده كلام يعني أنا ما بحبش أتطرق ليه. إذا كان اللي بيواجه ولادي في ميدان التحرير مع الأسف الشديد بالإثباتات والدلائل والكرنيهات اللي اتمسكت هي وزارة الداخلية. يعني أنا كمؤسسة عسكرية ووزارة الداخلية دي جزء من أمن القومي اللي بحتسبه، إذا كانت بقى ابني في بيتي بقى ضدي، ده أنا أقر ومش بقر لوحدي، الدلائل قالت كده، ودي مشكلة في حد ذاتها. والجيش لا يريد أن يدخل في صدام مع الشرطة ومع وزارة الداخلية. أنا سبق قلت، أنا حضرتك متخيل إن أنا دبابة النهارده تفتح نيران على الناس، هم مصريين. أنا لو قائد هذه الدبابة ورجعت 40 سنة لورا، يعني أعملها إزاي؟ أعملها إزاي؟ بقول لحضرتك أنا ذكرت في قناتكم الكريم اللي قدامي مصري رغم إنه مجرم، واللي ورايا مصري بشرفه وكرامته ولازم أحميه. بس اللي بيوزنهم حاجة ثانية حضرتك، إن عيني على المفاوضات الدولية والإقليمية والقطرية بما فيها حسن مبارك ضدي اللي بتجري في الغرف المغلقة، ودي موازنة حضرتك استراتيجية. أنا مش محكوم بس بمجرد ميدان وعيال بتضرب نار في الهواء ولا بترمي شوية حاجات وبتحرق. أولا أستطيع بإذن الله بقول لحضرتك المؤسسة العسكرية وليس الجيش عشان أنا بتكلم بالمعنى الواقعي، المؤسسة العسكرية. نعم. بما فيها من مخابرات. تمام مظبوط كده. نعم. أؤكد لك بإذن الله إن شاء الله دي مصر، وهيحسم الأمر بهذه المؤسسة. دي نمرة واحد. ده على الأقل مش عايز أقول أمنية عشان ما ضعفش من كلامي، أنا بقول لحضرتك بإذن الله ده اللي هيحصل. نمرة اثنين، حضرتك داخل في نقاش استراتيجي. خطاب الرئيس أوباما اللي أنا علقت عليه وقلت إنه خطاب ناعم ومركب تركيب مظبوط وملغى تغليظ مظبوط. هذا الخطاب بيقول، وانا بقدر الشعب المصري وجنود وكلنا احترام لهذا الكلام الظريف الجميل قوي كانسان، اي محترف سياسي يعلم ان في خفاء للسياسه، في ظاهر وباطن. الباطن بيدعم حسن مبارك انه يقف ضد المؤسسه العسكريه، لان النتيجه بتساوي حاجه من اثنين. اذا حصل في مصر فوضى المحور الاستراتيجي الصهيوني كالتالي: إذا المؤسسة العسكرية اتكسرت في مصر يبقى يا هناهم يا سعادتهم. لا يمكن تقول لي إن المحور الصهيوني الدولي اللي احنا شايفين تأثيره في منطقتنا كلها هيبقى سعيد إن مصر تقف على رجليه. يبقى هل مع ده لا نرى إن المؤسسة العسكرية أنها قوم واقفين وقفة ما يقفهاش إلا فتوة مصري حقيقي؟ الحاجة الوحيدة اللي بإذن الله هتحصل وينجينا ربنا انها تستطيع هذه المؤسسه انها تخرج الشعره السيئه، مش عايز اقول كلام نفسي اقوله ولكن انا في وسيله اعلاميه، من العجين الطاهر المصري. دي الحاجه الوحيده اللي هيبقى فيها كرم من ربنا علينا وحسم سياسي وتكنيكي وتكتيكي على الارض. دون ذلك صدقني اي سيناريو هعرضه على حضرتك انا هبقى بأدمي من جوايا ان احنا هنبقى وصلنا له. وحضرتك تستطيع الجمله الاخيره دي، انا متاكد ان حضرتك فاهم. شكرا جزيلا لك محمود زاهر، اللواء السابق في المخابرات العسكرية المصرية.